مرحبا أصدقائنا، عدنا إليكم من جديد. اليوم سنقدم لكم هدية فصل الشتاء، وسنشرح طريقة لعرض فيديو متكرر على شاشة التلفاز يتضمن فاير بليس اللي هي المدفأة، تعطينا شعور بأجواء الشتاء الجميلة والهادئة، ويحول غرفة الجلوس إلى كوزي روم. في البداية نحضر فيديو القصير من خلال تطبيق كين ماستر. طبعا يمكننا أخذ أي فيديو جاهز، وبهذا نختصر خطوة تحضير الفيديو. أولا نختار صورة مدفأة، نكبر حجمها حتى تمتلئ الشاشة بأبعاد قيمتها 9 إلى 16. 2. نضيف طبقة لنار متحركة، يمكننا تسجيل شاشة من فيديو جاهز وتحويله لامتداد جيف. 3. نقتص الصورة ونخفف من حدة أطرافها حتى نصل لنتيجة جيدة. نختار شكل الاقتصاص وهو المثلث حتى يتناسب مع شكل النار. بعد الانتهاء من الاقتصاص نصغر الحجم ونحدد مكان الصورة. 4. نمزج الصورة مع الخلفية من أداة مزج، ومنها نختار تفتيح. 5. نكرر صورة النار المتحركة ونقلبها أفقيا ونحدد مكانها على الصورة. 6. نكررها للمرة الثانية ونضعها في المنتصف ونقوم بتصغير حجمها. 7. نطابق طول مدة صورة النار المتحركة مع مدة الخلفية. 8. نكرر الصورة للمرة الأخيرة ونقوم بوضعها أعلى المنتصف. 9. من خلال الملصقات سأضيف طبقة تطاير ناري. وأمزج مع الخلفية بخيار اسمه أضف. أصغر حجمه وأحدد مكانه على الفيديو فوق النار المتحركة، وأقلل من وضوح التطاير الناري من أداة الشفافية. 10. يمكننا إضافة تأثير متحرك من موارد الفيديو. نطابق مدته مع الخلفية، ومن أداة مزج أختار تفتيح، ومن أداة اقتصاص أخفف من حدة حواف مورد الفيديو وأضعه على يسار الفيديو. 11. أكرر مورد الفيديو وأعكسه أفقيا وأضعه على جهة اليمين. أكرره للمرة الأخيرة وأضعه منتصف أسفل الفيديو. 12. أخيرا من أداة المنقي سأغير درجة لون صورة الخلفية. من مجموعة الأساسي سأختار B1، وبعد الانتهاء نحفظ المشروع. ملاحظة: لو قمنا بحفظ المشروع على شكل جيف اللي هي صورة متحركة لن نجد خيارات متعددة لعدد الفريمات بين 6 إلى 12. لهذا سأحفظ أولا المشروع على شكل فيديو عالي الجودة داخل الاستوديو، ثم من تطبيق إدارة الملفات سأقوم بتحويل الفيديو إلى جيف. أقوم باستيراد الفيديو وبالنقر مطولا عليه تظهر مجموعة أدوات، أختار منها تحويل إلى جيف، ومن الإعدادات في الأسفل أحدد الجودة 360 وعدد الفريمات 11 صورة لكل ثانية، وسنقوم بحفظ الجيف داخل الاستوديو، ويمكننا مشاركته فورا على دروب بوكس. والآن نشاهد معا النتيجة النهائية.
طبعا نحن سنقوم بنسخ الجيف إلى فلاشة ثم نضعها في التلفاز، ومن خلال الميديا في جهاز التلفاز نجد محتوى الفلاشة. سأعرض لكم الآن الفيديو الذي حفظته بجودة عالية. نلاحظ أنه عند انتهاء الفيديو سيكون هنالك تقطيع عند تكرار عرضه، كما تشاهدون الآن أمامكم هذا التقطيع. لكن في حال عرضناه بحالة الجيف فيمكن تكرارها عدة مرات دون تقطيع. الآن احنا نشغلها بالجيف، راح تلاحظوا لا يوجد أي تقطيع بالفيديو، وبهيك يمكننا الاستمتاع بمشهد مدفأة على شاشة التلفاز أثناء فصل الشتاء. أصدقائنا، شكرا للمتابعة، وإلى اللقاء مع فيديوهات أخرى.